Shine to my light. Did you feel us? سلام البنات، مرحبا بكم في قناتي في غير بيوتي ديزاد. فيديو جديدة واللي معاودت وليت لكم ب un tag اللي هو what's in my bag. ان شاء الله يعجبكم هذا le tag. اذا كنتم حابين تشوفوا des tags واحد اخرين قولوا لي تحت في les commentaires، ويلا نبداو. Alors le sac اللي عندي اليوم، شوفوا شحال كبير، جاي هكذا وراه معمر. En fait حبيت ندير هذا le tag parce que صباح رفدت فيه وخرجت وكيما راهو ما زدت عليه، ما نقصت، ما سقمتو، ما نحيت حوايج، ما زدت حوايج، donc كيما راهو ها هو. وهاد le sac ما شريتوش البنات، هاد le sac جابته لي une abonnée اللي هي ميمي سماي. Merci beaucoup ma chérie اذا راكي تشوفي في هاد la vidéo. À chaque fois كي ندير live sur انستغرام تقول لي في غير راني حابة نتلاقى بك، قلت لها bien sûr avec un grand plaisir. درنا نهار تلاقينا وجابت لي معاها شوية حاجات. Parmi هاد الحاجات هاد le sac عجبني بزاف، genre طليت على قلبي parce que هاد les couleurs نحب نرفدهم في الشتاء، gold و gold و doré، gold و bordeaux، هادوما les couleurs اللي نحبهم تانيك واللي نحبهم في الشتاء. En plus c'est bon، هذيك راحت هذيك la mode، زعما تلبسوا noir لازم لكم sac noir، ولا تلبسوا vert لازم لكم sac vert، ولا تلبسوا non. Donc انا هذا في الشتاء هذا هو اللي نرفدو. Alors واش عندي لداخل؟ الحاجة الاولى voilà القرعة تاعي تاع الماء، déjà راهي قربت خلاص، ندي معايا دائما الماء في ال sac. وعندي هاد la petite pochette تاع الماكياج. اذا كنتم حابين ندير لكم فيديو على la pochette تاع الماكياج واش ندي في sac ي قولوا لي لتحت. هاد la petite pochette. وعندي تليفوني bien sûr. تليفون واش لازم له؟ لازم له les écouteurs، les écouteurs ديالو راهم مخربين مخبلين كاع يديك. Ensuite عندي ال portefeuille ديالي، نحلوه. Oups، باين فيه ال permis ديالي، دراهم، chewing-gum، تسنى chewing-gum نحطو هكا parce que كبير، و les flash disques. انا وين نروح لازم لي les flash disques. عندي هذا الاولاني تاع ادادا، ان شاء الله باكي ما يخرج لكمش هذا الخبيط. وعندي هذا تاع بابيليس مدوهولي نهار عرضوني في ال event ديالهم. نخدم بزاف انا ب les flash disques كما قلت لكم. واش انا عندي حاجة في ال portefeuille ديالي وفي ال porte-monnaie ديالي، لازم نحط دائما un porte-bonheur. ال porte-bonheur ديالي وشنو؟ هذه 100 فرنك، حاطه 100 فرنك في ال portefeuille ديالي. Voilà هذا واش عندي في ال portefeuille. ومن بعد نفوت نحب نحط هاد العفايس، تقولي انت مهبوله. Ensuite عندي هاد le petit porte-monnaie نحط فيه الصرف يتشنش، وتانيك toujours زوج جيوبي كما راكم تشوفوا. عندي هاد الكبيور اللي دايرة فيه الصرف، وعندي هاد الصغيوط، وعندي ال porte-bonheur. هدايا par contre 1 درهم تاع الامارات. Oups، كما كنتم تشوفوا، وهنا فيهم البريق ديالهم تانيك دايراتو comme porte-bonheur، نحطهم هنايا. Voilà عندي هاد الزوج اللي ما نقدرش نخرج بلا بيهم البنات. En fait هذا porte-lunettes وهادو ما نضادر دياولي نضادر. انا البنات من ال genre اللي كنخرج شوية الشميسه، تشوفني برك شوية الشميسه عيني تبدا تسيل وحدها، ما نحملش الشميسه، لازم يكونوا عندي نواظر. عندي هاد النواظر تاع مونغو voilà اللي نديرهم دائما. Oups، غلق عليهم. وعندي هادوما كانا، هادوما نديرهم كي نكون connectée ولا كي نكون نخدم، parce que انا خدمتي بزاف بال PC ونسهر بزاف في ال PC، donc عينيا ولاو يوجعوني بزاف، donc لازم عليا. En fait même si كي كنت خدامه كنت نديرهم. هاد الزوج ما نقدرش نمشي بلا بهم، عويناتي. ومن بعد تيكا عندي هاد le gel مطهر لليدين كي نخرجوا برا، surtout اذا كلينا ولا لازمنا، اذا ما قدرناش نغسلوا يدينا، معقم الايادي. ومن بعد تيكا دوليبران. هدايا تقدروا تقولوا الحلوة تاع فيغي، نشرب بزاف دوليبران، كل دورة يوجعني راسي، دوليبران لازم لي في ال sac. ومن بعد تيكا عندي هاد ال bloc-notes مع ستيلو تانيك flash disque، دائما deux en un، اقتصاد واجب. منا flash disque ومنا ستيلو. انا ستيلو ما يخطينيش من ال sac لازم، وال bloc-notes تاني صغيور هكذا دائما في ال sac. هذه تاع شوكولا خلاصت لي نرميها. عندي هاد les lingettes صغيورين اللي نحطهم في ال sac هايلين مع papier mouchoir، لازم هادو تاني كيتماشاو كيف كيف. ومن بعد عندي les carnets chèques ديالي CCP et bancaire، لازم نمشي بهم تاني ما يخطونيش من ال sac. حبيبه قلبي هديه في الشتاء رفيقي دائم، الريحة تاعي The One تاع Dolce and Gabbana، ريحتها بزاف top déjà tellement هايلة. عندي دوكا 5 سنين وانا نستعملها، شوف قربت خلاص، كل ما تخلص نعاود نشريها، كل ما تخلص نعاود نشريها. هاد الريحة ما تخطينيش في الشتاء من sac ي. ومن بعد هدايا البنات، انا بنت حي شعبي كما على بالكم ونحب مولوديه في الدم. هدايا نحط فيه les cartes visite ديالي كاع اللي نسحقهم. البنات هذا الكل نقول لكم شحال هو، وهو عندي من 2007 كي كنت نقرا في lycée، كنت première année ولا deuxième année في lycée، ولا في 2018، 10 سنين 11 سنة هو عندي. Donc نحط فيه les cartes visite ديالي دائما في ال sac. هذه اكليتها البيلا، ما تقولوش ما تحبوش الالبيلا، نموت عليها هذيك اللي تاع الصباح، ما نحبش نرمي برا، كي ما نلقاش وين نرمي نحطها في ال sac، نحط للدار نرمي. ومن بعد عندي هذا تاع chewing-gum، وعندي la crème hydratante. ياك قلت لكم انا كي نخرج الصباح بكري اذا ما درتهاش في الدار لازم لي la crème hydratante نديرها. La crème hydratante تاعي تاع اليدين تاع Oriflame. ثاني تقول الطفلة تعرف غير تاكل، ثاني تاع شوكولا. راني بزاف ما فرستو، راني فرستو قدامكم. Donc pardon تليفون. Oui ماما pardon عيطت لي ماما. Donc البنات oups انا بيدينا ال sac ما فيه والو. هذا واش نرفد في ال sac ديالي البنات، ماشي حاجة كبيرة. Normalement كاع يتيك عندنا هاد تخربيق كيما يقولوا المغاربة. نحب انا نرفد، ما نحبش نزيد عليها البنات. واش عندي في sac ي قلت لكم. ان شاء الله يكون عجبكم هاد le tag البنات، واذا كما قلت لكم اذا كنتم حابين تزيدوا تشوفوا هاد le genre تاع les tags قولوا لي تحت في les commentaires واش راكم حابين تشوفوا. Et à la prochaine, bye bye.